السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني يسعدني ويشرفني جدا إنكم تتابعوني. يوصلكم إن شاء الله وصفاتي، أوعدكم إنها تعجبكم. عجينة فطاير جميلة جدا، عبارة عن طبقات كده خفيفة بتدوب في البق، مش عجينة عادية، حلقة وسط كده بين الكرواسون والساليزيون. طعمها جميل، والأهم من كده إنها مش هتاخد مننا مجهود، هنعملها بسهولة وهتبقى غدا اقتصادي أو لانش بوكس أو المدارس. حاجة كده جميلة جدا. أول حاجة معايا كوباية موحدة، نص كوباية مية، نص كوباية زيت، نص كوباية زبادي أو حليب أو مية. مجرباها بالحليب والمية جميلة جدا، وبتبقى أسهل كمان بالمية. معلقة كبيرة من الخميرة، ومعايا كمان معلقة طعام ومعلقة كبيرة من السكر الحبيبات، معلقتين من السكر. بقلب دول كلهم مع بعض لغاية بس ما يندمجوا شوية. بعد كده بحط 3 كوبايات وبسيب نص على جنب. أنا خدت من النص دوت يعني حوالي أكتر من ربع، يعني خدت تلت النص. يعني انتوا هتسيبوا نص كوباية على جنب، وتاخدوا بالك لما تلاقوا العجينة ما بتلزقش في ايديكم، عايزينها بس ما بتلزقش في الايد. أول ما توصلوا للمرحلة دي ما تضيفوش دقيق. وكمان حطيت معلقة صغيرة ملح مع الدقيق، ما تنسوش، وهكتب لكم المقادير كاملة. بعد كده بسيبها ترتاح بعد ما عجنتها، وهرجع لها كمان 10 دقايق وأعجنها تاني وأكرر العملية دي بتديني عجينة جميلة جدا. وبعد كده بسيبها ساعة إلا ربع ساعة عشان تخمر. هنا الخمور ما بيبقاش عالي قوي، بس بيخليها طرية وناعمة وفيها فراغات. بلمها كده زي ما احنا شايفين اسطوانة، يدوبك كفاية ساعة انها تخمر معايا عشان ما تتعبناش في التشكيل. انا مع الاسف سبتها زيادة فتعبتني شوية في التشكيل، وقطعتها بعد كده العشرة دول هيديني 20 فطيرة جميلة جدا. كل واحدة كورة، كل قطعة بعملها كورة، وبعد كده هتشوف ان كل كورة بتديني الترتيب. بسيبهم يرتاحوا 5 دقايق بس كفاية، بس متغطيين. وباخد أقدم كورة منهم وبفردها على دقيق، لأن العجينة زي ما قلنا فيها زبادي وفيها زيت، فعجينة طرية كده وناعمة وجميلة. والخميرة كمان بتطري، دي تطلع عجينة طرية حلوة. هنفردها على رش من الدقيق. عبال ما نفردها بس ممكن نفردها زي ما احنا شايفين كده اهوت بالنشابة، ونفردها. ديت بنفردها كأنها رغيف عيش، مش ممكن يبقى أسمك من كده، مش مشكلة يعني، بس إحنا عايزينه بس يرتاح تردّق. وبارُش الدقيق من تحت ومن فوق عشان لمّا أحطّهم جنب بعض أو فوق بعض ما يلزقوش. باكرّر كده ال10 كُرات وبافردهم وباحط فيهم رشّة دقيق من تحت ومن فوق عشان ما يلزقوش في بعض، ومن غير ما أسيبهم يرتاحوا. باخد أقدم رغيف أنا فردته وباحاول أفرده. عندي كذا طريقة، دي طريقة سهلة جدًا إن أنا أفرده بالنشّارة سواء الصغيرة أو الكبيرة، لغاية لمّا يدّيني أرق سُمك أنا أقدر عليه. يعني أنا عايزة بس أفردها على قد ما أقدر. لو فرض إنها اتقطعت منكم ما تخافوش، ما فيش مشكلة، ممكن نقعد نفرد فيها ونشدها من الأطراف زي ما هنشوف بعد كده، أو نكتفي بإن إحنا نفردها بالنشّاب، أو زي الحركة اللي أنا باعملها دي. باخدها كده، أنا ما حطيتش المرة دي يعني فردتها صحيح على دقيق، فهي سهل إن إحنا نلفّها زي ما إحنا شايفين كده أهوّة. باقوم واخدة نادين أطراف نادين إيديا الاتنين، بتتفرد بسهولة جدًا وبتكبر معايا زي ما إحنا شايفين، من غير صعوبة. ما تخافوش لو اتقطعت معاكم، لو أنتم لسه مبتدئين ما فيهاش أي حاجة. وبعد كده بدينا بخليط زبدة على زيت، معايا حوالي كوباية لكوباية إلا ربع، حسب ما أنتم بتدهنوا كتير أو قليل. ممكن تعملوا زيت بس، أنا عملت الزبدة على زيت، لكن زيت برضه بتبقى حلو. وباطبّقها زي ما إحنا شايفين كده أهوّة، مستطيل. وبعد ما باطبّقها بادهن تاني، لأن الطبقة دي ما عليهاش دهن أو ما عليهاش خليط الدهن. وبعد كده هاعمل المستطيل دوّة لمربع أوضح، هادهنه من فوق ومن تحت وهاسيبه على جنب. هاعيدها تاني وبسيطة جدًا. ناخد الكرة من أقدم اللي إحنا فردناها رغيف، باخد أقدم واحدة وبافردها زي ما شُفنا بالنشابة أو بالعصاية، بأي حاجة أنتم بتفردوا بيها سهلة، أو بالطريقة اللي قُلت لكم عليها إن إحنا نلفّها تحت إيدينا. وكمان ممكن إن إحنا نشد أطرافها بس برفق شوية عشان العجينة برضه بتبقى خمرانة، برفق شوية بنشد كده الأطراف ونفردها. أهم حاجة في أي طريقة أنتم استسلمتوها، سواء نشابة أو تفردوها بين إيديكم، أو إن أنتم تفردوها بالشد، إن أنتم تحاولوا تفردوها على قد ما تقدروا وتقللوا القطع. لو حصل قطع مفيش برضه مشكلة خالص.
بعد ما بنفردها أرق ما نستطيع بندهنها بخليط الزبدة والزيت، أو زبدة بس أو زيت بس زي ما انتوا عايزين، ونطبقها زي ما شفنا كده اهو مستطيل. وبعد كده بنطبق المستطيل بظرف ندهنه من فوق وتحت ونركنه، وناخد بعد كده أقدم ظرف معايا أو مربع بفرده زي ما احنا شايفين كده، خفيف مش كتير، وببرمه كده رول، وهقسم الرول ده لاتنين، يعني هيديني بعد كده بتفل. دي كلها طبقات احنا بنعملها بكل سهولة بكمية بسيطة من الدهن، سواء كوباية أو كوباية إلا ربع، فبتبقى سهلة ومجهود بسيط. باجي أقفل بعد كده نهاية الرول، والنهاية اللي فوق بقوم فردة منها، يعني أفرد الناحية اللي تحت عشان ما يطلعش السمنة أو الزبدة اللي موجودة. يفضل لو الجو حار إن احنا نحط الرولات دي في التلاجة شوية. المطبخ كان عندي حر، ما كانش في وقت إني أحطها في التلاجة، لكن لما بيبقى في وقت بيبقى أفضل. بقفلها زي ما شفنا من تحت، واضغط من فوق عشان افتحها واحشيها، تبقى جميلة قوي. انصحكم ان انتوا تحطوها في التلاجة، هتبقى مريحة جدا معاكم، وهتبقى معاكم سهلة جدا. انا ما ريحتهاش عشان كان عندي وقت، لكن انتم لو ريحتوها هتبقى افضل، عشان ما تطلعش منها السمنة والزيت، سوري الزيت. بعد كده بحطهم في صاج وبدهنهم بيضة كاملة مع حليب، هتديكوا اللون اللي انتوا شفتوه معايا في الفيديو او الفيديو او في النهاية. لو عايزين لون اقوى حطوا صفار بس بيضة مع شوية حليب. لو ما بتحبوش صفارة البيض حطوا شوية نسكافيه خفيف كده دوبوهم، او قهوة، او ممكن ذرة فانيليا خفيفة. كده بتخش الفرن 180 درجة، بتاخد حوالي نص ساعة تلت ساعة حسب الفرن، عبال بس ما تاخد لون من فوق ومن تحت، بتبقى طرية جميلة وهشة زي ما احنا شايفين. وكل ما تقعد بتلاقوها طرية، هي عشان لسه سخنة كمان بتلاقوها فيها نسبة خفيفة أوي إنها كريسب خفيف. دي كانت نوتيلا وكانت جميلة جدا، والباقي كله جميل ورقات كده خفيفة. شكرا إن انتوا وصلتوا معايا لنهاية الفيديو. يسعدني ويشرفني ان انتوا تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم موضوعاتي. اوعدكم ان شاء الله انها تعجب. السلام عليكم ورحمة الله.